get ready with me لحتى نروح على الضيعة. عنا هيدي ال top طويل. okay صرت جاهزة. في هيدا هلا انا هيدا اللي كنت منقيته اول شي، بس ماما رجعت قالت لي غيري والبسي هيدا. حبيبي على نياته كل okay، وهيك بكون ال look. خلينا نجرب هيدا قبل، بس حسيت هيداك اجمل صراحة. مين حس انه هيدا احلى او هيداك احلى؟ رح روح اسأل ماما. فهلا رح البس ال shoes لحتى، لانه ماما ما بتعرف تقيم بدون ما اكون لابسه اللبسه كامله. واخيرا ماما اختارت لي هيدا القميص، فرح اجيب ال look كامل. ما بعرف اذا حتشوفوني مزبوط. هلا رح اعمل شوي شعري وشوية مكياج وقصص.